المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سنة جديدة ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة وطولة العمر يا ربي. والناس اللي يحبوا نعيمه العبديه ويدخلوا عندي القناة ديالي، الله يخليكم ليا احبابي. وانا جيت لاسفي، مدينة اسفي، بلادي زيادة وخلوق في اسفي. جيت لدار خويا وفرحانين بيا وجابوا لي الحلويات وجابوا لي المناضه وفرحوا بيا. وكنت غنوريكم واحد القصريه ديال الرفيسه، ولكن ان شاء الله المفاجات. والله يخليكم ليا احبابي، والله يعطينا الصحة وطولة العمر وترحمنا وتجيب لينا الشتا يا ربي. راه حنا اش نقول لك، راه ازمة والقضية راه محزوقه وخلاص. كيما كنقول لكم القضية تحزقات وغادي تحزقات. والله احبابي راه كاين الغلاوات وكاين الغلا، واسفي مسكين محطم. اسفي راه اش غنقول لك، والله العظيم الا مقهورين الناس فيه. الله يدير لي شي تاويل ديال الخير مساكن. كاين الغلا بزاف، الغلا بزاف، والناس ما خدامينش. اسفي الناس ما خدامينش. وراه اش غنقول لك، راه بزاف كاينه الحزقه فيه على الجهد، ما كاينش. مازال اكادير محرك الفيرمات وبنادم يلقى فين يدور ويلقى فين يروج. اسفي والو ما كاينش. والله احبابي اش غنقول لكم، الله يرحمنا والله يعطينا الشتا يا ربي ترحمنا، والله يجيب لينا الشتا يا ربي. لا تخيبنا هذا العام يا ربي، واخا غير بنادم يلقى ما يشرب، والناس شوية البهيمات والناس تشرب شوية. وراه الله يرحمنا يا سيدي ربي، يا ربي نطلبوا الرحمة. والله يخليكم ليا احبابي، وكل عام وانتم طيبين، والله يرزق الصحيحة وطولة العمر. والناس اللي تحب نعيمه العبديه وتبغيها الله يسهل عليكم، ونحبكم وتحية ليكم كبيرة كبيرة بزاف بزاف. الله يخليكم ليا، مع السلامة.